الزول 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 يا سيما. مرحبا بالجميع. donc تعجب شوية espérons قبل البلد ديالي. أين أنتم؟ أين أنتم؟ أين أنتم؟ donc نستنى شوية، espérons. الزول يا سيما سوندي حقنا كثورة. مرحبا روتين، الله يرزقك. الزول يا سيما روتين كتير. ça va ça va الحمد لله. est-ce que تخدم دار فيديو روتين غير والله سيري لي حوايج. تنصر روتين شحال من قيمة طاس. حياة حيوتة حيوتة الزول يا سيما حياة. مرحبا يا حياة، كنتي ان شاء الله بخير. بابا ما مشيتي؟ oui oui ويا غير تخدم طلع خفيفة، راني عيانة شوية. شافوا عين مع حياة، شافوها ان شاء الله سوى الخير. كناك نتساونا ان شاء الله. ça va الحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله. ان شاء الله سلامة الحياة ان شاء الله. كيما يقولوا الشدة وتزول ان شاء الله. ان شاء الله توعد سميتي demain ان شاء الله فيديو ان شاء الله. روتين الزول روتين ça va ابقى حياة ما ça va. والله راهي تغسل المواعين باليد يا روتين. va manger quoi؟ va manger quoi aujourd'hui؟ voilà سكسوس تغديو إدفيا كسكس بالقرنينة. donc هي عطيت الصبح كاع خدامة تقول لي donc دار voilà كلشي غلايا يشم ال gaspillage. شداو جازت عليه الحمد لله يا ربي. والله غير دعيت له يا حياة، والله دعيت له من قلبي ان شاء الله يكون ديما بخير ويفرحكم ان شاء الله. روتين سقضا سقضا كم حشيش روتين كون يومين كاع ت profiter الحشاوش parce que يمكن اذا كي حما الحي مليح donc كلشي حرق يحرق كلشي. افتكرت normalement نستقص الحشاوش la période اللي ما كاين رمضان. ما كنا رمضان شو بعد وبعد مانو يا مشي دنسبكو يشغايني ثورا شوضنوك سي الحامو وياش امان اكفور وياش الحامو ومن لي ربي شوية كان وقت نتاع انا كلاس دونك اذا كان نعرفو الحفاظ غايا كان ان شاء الله يا ربي ان شاء الله غيطابليسمون ان شاء الله ان شاء الله روتين مو كرشيش يعني ثقفوا على روتين القرنينه وي داير ني راسك سيتي دا افون خاطر الحاو قومينا كي زعما غا تفضح برا لو كان تعمل يومين غا تدنت كساله غتبقى داير كسيتي دولاش تصولها وياش لاني باسي حرام ما تفكا سكا ديجا نكوني وياش امان مساد نوان نكون نقسم بالله زعما غادي نروح تبض 42 دوغري زعما غادي سيكار ميم سا بالكون احنا تاني روتين تصب وتحبس والبرد يقطع اي مساد نوان نكون نقسم بالله انا في جهنم فخاص في حماس سمت الصغايا كتهربوا مثل ميزيريا ذاك اما نولاش الكليما يوغا يفديا الكل يحمى يحيى ميح دونك هي بيض مع صغايا والخضراء ما تلحقيهاش. la carotte اليوم دارت 6 الكيلو اقسم بالله زروديه طلعت. moi j'adore الكسكس كون جيتي قريب والله غير نمدلك يعني جا بنين. عندي شحال ما كليتهاش donc شهيتك يا حياة. شهيتك في الجنة حبيبتي. طري فروة كوني طري سخانة ما نقدرش نضحك كي نضحك هي قرح والو بس عندي مشكل. السمانة الجاية تطلع ما تصبر على تصمرني يا حياة ما شقايا عاد شوية تصمر ما نفكعش طاح الحامون عندنا سوا سوا parce que رانا والله العظيم رانا نشبو تسعة من الكليمات. كولا ولا مواعن ما يخلصوش ما يخلصوش. يا ما سوق في من وانا حياة مساد الون ممكن في المغرب مازال الحياة فور زعما غير كنت قيمة خمر. اكتبونا شوية تعاليق باش هكا تجوز ال live مليح. لكن يعطي live كاش كي donc bon courage كولا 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 زدت ماشي تنيا يبقى يبقى bon courage خاطر نجمع الزول يا سيما يا سيما الخالتين مرحبا يسم امك ça va كثير نجمع اي روح تكسر خيقة خالتي يسير يا حوايا l'envoyer par message. صحيت روتين والعزيوة تقصير تقصير ثاني يكون عندي دراهم وما نشريهاش. هاد قانو كنت الهارة ويسن هيني يتسنى روتين يسحب الهارة الله بيسال قانو كنت الهارة avec plaisir كولا. لا لا ريتي والله سيبا تسقسي تقنية كانت قصرة استينا الكرة طماعة. كل ما عيش طماعة. ريتي شحال من يقيم طاس مع الحوض شوية. روتين فازي كابيل نداقينا تاع الدشرة اللي راني ساكنة فيها. وفيغ les commentaires مغورات راه partager سيدي المنتدى normalement. Moi j'ai la maison. Attends, je l'ai à la maison mais j'ai lavé avec les mains. صح خانو ديالها حزريها يمكن يكرهها المواعن بالك. Oui, j'ai abonné, ça fait longtemps فازي kabyle. Oui, نداقي انتي موتو كانوش فازي kabyle. Donc كاين commencé كاكوس يوتيوب يويو يويو كاين commencé راكوز يسنا هكا ميوسن mais كان tellement كيني بعد عند الزدغا ميسنا مليح قشيش تنشكيت. OK إخميني عطاسي ما قيمنا روتين يدير رضا والله نسي ن partager لك malgré انا ما عنديش بزاف mais ن partager لك plusieurs à chaque fois تسرسب تسرسب ن partager ان شاء الله تلحق وتفرح. كأسون الوقت أبا كالسيف إذا لم أبا تقطع أبا حنا سيرو دينا كدير إنا تعزل في الأول إنا زند الوقت سياقي من الوقت سياقي كالسيف غير مش تحصل الوقت كالسيف إذا لم تقطعه قطعك. برافو شفتي كمان معليش. ويا تساوى لنا حاشا روتينا دي تسالون يا نسي روح أمي قرا روتينا الوقت كالسيف إذا لم تقطعه قطعك. ما شاء الله صحيت روتين merci beaucoup صحيت. حيوتا صحيت ميرسي فيك الحياة. باش تحكيو البنات اش تبغى تسبا السطح كاين سبور سيغير سكسوس تغدي ما بغا تصد خدم مع الوالدة est-ce que ندخل مع الخفاف en détail est-ce que تصب ماكو رمضان fini كولا encore la vaisselle ياك obligé خطر خطر ما نحبهمش c'est pour ça تروحو نستربص على الغوري هاد الوراق اللي دفع ال plan travail تشوف. ذي رمضان هاكي مشي خدمة غتخموك شوي après مي كفيا غير يقوم تسير داك يحويني ويعني من بعد المغرب تسيري دي اللي donc كاع نبقى المغرب يكوارن ما عرفتش تقيمة ما عرفتش تكرر يعني سيري دي ثانية اللي غادي نستكراك واش تخدم تخدمي ديال البوراك تحمي البوراك après la vaisselle ني ت débarrasser la table كل خويا تسير الحوايج قادك وزيد voilà. فرق عنه بكبير لي. ما في اللي يحكي راني مريضة نقصد قربيع، راني بالكيت ما نحبس تا حياة والله مازالو حكا فنجي خفنا نسيا عندنا شوية كذونه نسيا، المهم حكن c'est bien والله. كاين ما تشغ تا غاد كيرا غا قرايد كاين زمان غا ماشي donc فيغت bien ناس رافع غا انت تسيري ديك نابريفي. donc زكا اشو تفهم اصحاب السطح واش ندير غدوه comme recette في الاقتراح. donc كاينه وحده تليوث demander دي سفنج en détail شو زغاش كزدعاود غير السفنج نعاود نخمر la recette نعم طابليسيمون حياة ma chérie. إيه شافوا عن حياة حيوتا شافوا عين جامي كرهت الكوزينة كيما هذا المرة والله. الكوزينة نحب نطيب بصح كي ندور نلقاها هدا غادر الحوايج تشوكيا بور الكافي. OK ان شاء الله ازك تخمر على خفاف parce que تليوث demandé حتى نسيتي فلس نايت خمي في الدار خميتي en détail. حاحا يا سيما مرحبا بك. حاحا وعليكم السلام، مرحبا بك عند كولا كولا اللي ما تعرفش تهضر العربية. يفيني رمضان oui كفا السفنج خير، انا ما عنديش فيهم اليد شوية. OK غدوه ان شاء الله نديرو بالتفصيل الممل كما يقولوا من الالف للياء de A jusqu'à Z voilà parce que avant خدمة بالك le pire les détails mais سكاف بازير لازم انت تخمر انت تخمر ياكل. انا شغل la méthode يستخدمها كاينه وين يلا الدفاع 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 الاسفنج ماشي كيف الدفاع على خفاف داخل و même temps الدفاع هذا مضوع parce que كوني ديال la région خاطر علاه ما قادر يخدم تيك ناس la forme ني بيدا شحال صحاب الجاية je pense la forme نسن شغل تلقاي دايرة من كونيا شغل كارم je pense ديك غالبه طيب ميش بيضا بويا مين كوني يقد يقاد يقد يقاد يقد مزوار يقد يدي يشوف وين ميا. donc est-ce que ان شاء الله en détail parce qu'il y a beaucoup qui sait pas faire ان شاء الله. OK يهز كذا لا خفاف. غاليتي شفت كتبتي طعم القرنينه. ايه صح اليوم درت للفطور طعام بالقرنينه سكسو ستغديوت طعام ستغديوت يتخمم. الزول غاليتي عند كولا oui حاحا ثلا ثلا يذا ندير live je pense غورم. ايه هيا رسوسو رسوسو توفيق عاشقة مرحبا بك. كنتي عاشقة ان شاء الله بخير. واش حوالك عاشقة؟ ان شاء الله بريتي ان شاء الله ان شاء الله ça va. واش حوالكم جماعة الخير؟ طلوا هربة وعلاش يا عاشقة ولا اشتقنا لك يا عاشقة. واش حوالكم جماعة الخير؟ راني مليحة الحمد لله، نقول الحمد لله دايما. toujours كولا درته شهتني فيه. dommage راكي بعيدة يا حياة. البحر بيناتنا يا حيوتة، لو كان جيتي قريبة سهل. اهلا عصفورتي، سلام عاشقة. ثويضة عاشقة شحالك محمية؟ انا عاشقة يحبوك كامل. بقلاوتي فراشتي هي الدلع انا نموت عليها. سمحولي شهيتكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله. روتين، اهلا بك الزينة. ايه تلاقينا عند سوسو. ايه شفيت وراكي يا سوسو، راني داك ميانا شكا غامين كولا ميما. انا توحشتكم، توحشت زقزقة العصافير. إيه كي نروح، شوفي كي نروح على الخيا، voilà، لا ما على بالكش لا راكي تفهميني. كي نروح للحقل للحوش، ما نعرفش العربية، voilà، نسمعك زقزقة العصافير. زق هنا كان كيما تقول حياة زقزقة المواعن. صدعتهم، من بعد حبست، كنت نغسل في المواعن. كيما قلتي نقول الحمد لله على كل حال، والله العظيم لازم تقولوا الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي يفري لكم أموركم في غمضة عين ولا في رمشة عين، والله عن تجربة. ما تغفلوش على الاستغفار، دايما لازم يكون في فمكم استغفر الله استغفر الله. ربي يحققكم ليكم كل امنياتكم ان شاء الله. ما ماركي مكولا دايما ان شاء الله ان شاء الله. ما على باليش يسال حقكم وشي. نروح للحديقة، شي حديقة، الحديقة وين كاين الزهور، اسمو وين نغرسو طوماطيش، وين كاين، ماشي حديقة، للحقل وين كاين الزيتون، وين كاين الجنان. voilà عسلتي الا هذوك ما نحبش الزقزقه تاعهم. حديقه، لا لا يا رتي ماشي حديقه. غاليتي كرهنا المواعن والمواعن كرهونا. فالمش نكس فالمشا كنت مثلا نحمل غاز فالمشا كدوزاني. voilà شتي حديقة خضروات. ان شاء الله يا ربي. كلام الله مليح والله، يداوي القلوب ويبعد علينا اصحاب القلوب المريضة ان شاء الله. الاستغفار مليح، وتقول ان شاء الله تقضي حاجتك والله. يا سلتي كاين روتين راهي تضحك. يعني كي كنت عرفت الله غالب، سمحوا لي يا اللي حتمتوني نهضر بالعربية. كينا كنت عرفت كولا كا العربية كا، donc سمحوا لي. لا شفت الفيديو تاعي تاع البارح كارثة، ما لقيتش حتى الغنجايه، قلت الملعقه قلت الغنجايه، سمحوا لي. كنت نهضر في امان الله بالقبيليه حتى لقيت روحي نخربطها بالعربية. شو ثاني المقاس؟ المقاس هو انت سميت المقاس طرف مقاس. سترومي مقاس سترومي لي اللي سيزونيا. صافي درت درت كاع تسوس تبيع حشائش كتفكا يبقى صحيت. دالتك اليوم عندك الحق على طبيعي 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 برك. déjà راكي مليحة كي راكي تدخل لك عسلتي mélangé. oui راني mélangé، راني مخلطة. donc نمسفها زكا غدوة ان شاء الله. الحاضر يعلم الغائب كنقارن. غدوة كرة تدير لكم الاسفنج بكل تفاصيلها. voilà للمبتدئات bien sûr، خاطر كاين اللي يعرفوا كيما روتين professionnelle. روتين ما تدخليش. شكرا شكرا. غدوة نجي مالا مرحبا. سفنج تاع كولا les recettes traditionnelles، كيما يقولوا تكلوا عليا وال moderne شوية راني نتعلم حتى انايا. même كي نكتب على القنوات نحفظها. ما كاش اللي زاد معلم. donc حنايا كنا نستحفظ هنا نستحفظ. donc الا وين تحفظ par exemple اللي كان ميلونجيا صغوري دماغ في تصور ويفا تفرض حاجة تاع كولا سفنج بالفارينه ولا بالسميد. لا لا، حنايا نحبوه بالسميد يا حاحه. والله غالتي تعب مع بابا نطيح واقفة. شافوا عين مع حياة، شافوا ان شاء الله سلامات. شوية courage وخلاص حياة. نحب تاع السميد، oui تاع السميد اسمي وين السميد كيدير وين السميد يتسطف يخترع تسطف la forme. donc وين كاين الفارينه ازكاينه زمير دارا تتشوط توغال déformer توغال يعني تسطس مزيان. تيكربابين ماشي تاع المنطقة تاعنا. donc انايا jamais jamais درتهم. صح ندير la cuisine بصح تيكربابين jamais jamais سيتهم. صحاب بجاية normalement يديروهم، حنايا بني دواله ما نديروهمش. الصح لا نوقف دير بوسي بجاية طرحت السكواين نوقف دي بوتيه وين سي بجاية ذاك رانا من كيني jamais غوتي خفت jamais تشخفت سلا يست سي تعدى مزيان. هي ناس ولا تصحتي سبوي تويختي الانترنت mais jamais سيختي دوي. واش ادخل مباراة ماشي اروح حبيبي دابا اش مزيان راه كاين تكلم ايه بجاويين. voilà صحاب بجاية يديرو تيكربابين اتصيح تيسباين mais ممكن jamais سياخد. لا لا بالفارينة يخرج معوج. au contraire الا حبيتي تعلمي السفنج تعلميه بالفارينة خاطر يغا. نقول لك وعلاش بالفارينة يساي غريب عنده كيفاش تقولوا لا غريب ما على باليش الا تهضروا هكذا بالعربية. ما يتقطعش. donc خاطرش des fois تغلي هذاك السميد ماشي مليح. donc نتيا تكوني مبتدئة ما يخرجلكش. mais بصح الفارينه ما يتقطعش، ياخذ الطوع كيما يقولوا وتشكليه كيما تحبي باليد. المهم ما تجريش ما تديريلوش بزاف الماء. هذا ما كان. نقول لك واحد الحاجة، الا حبيتي تتعلمي السفنج فهمتي ديري شوية ما تجريش بزاف. donc خلي فيه شوية ما تشي تحت غارت هذيك سمكي. فهموها يا صحاب يا حياة. يا قد شي تحت غارت هذيك شي قال لي يقاق مليح مليح. ايوا كني تحفظ les gestes نيو كيفاش السن اسمي تحفظ دوك les gestes كي تتعلمي تشكليه باليد تماك يسهل لك الموضوع. الا كان العجين جاري ولا ماشي جاري يخرج لك ان شاء الله. انا غرب وقبيليه وانا نسقوقو من الصباح هكا انا حاحه. donc نعاود هكا انا حاحه الصباح سقوقي واستعرف ياك. انا قاعدة نسمع مقلة حاحه الفارينه يساي غريب يسال غريب. ادخل ما ذاك مهوى توصى ادخل ذاك مهوى سوفوسيب مي بصح ورن ماشي كل سيد نغلي راك ذوفور النساء الغريب. دونك دينا زرت صوصيت حاحه دينا امي وار شوية سورتي تي كادي بغانا نحفظت كما صيمت ديال الفارينه فوالا. يعني صراحة يضحك يعني سيقرا مازال تنصى واخا كلش ديك السطاره تتقلبها اش هذا مدينة كيما اللي تقضي. donc راكم حاشا عاشقي تعرفت ذاكيا. donc نسيا c'est vrai voilà. وين بغانا يحفظ الخفاف هذا يحفظ ديال الفارينه voilà. هربت عاشقه. bye bye عاشقة، شكرا على الحضور، شكرا شكرا، ربي يشافيك، ربي يخليك، شكرا. اخيت النت طلة خفيفة donc قعدت quand même. شكرا عاشقة، صحيت تصل عاشقة. donc غدوة ان شاء الله نديرو خفاف. كولا والله مشغولة، كوزينة راهي تستنى في جدية. حتى انايا راهي تستنى في جدية. حكيت المواعن وخليتهم dérangé ت حياة وحبست. مع السلامة عصفورتي، bye bye عاشقة، ربي يخليكي. سلتي إلى الحرب. أنا كملتها راني مستعفية. بصحتك يا حياة، بصحتك. الكوزينة ما تخلصش، حنايا نخلصو وهي ما تخلص. الكوزينة تاع الكفوية. ربي معاك بقلبتي عاشقة. bye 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 عاشقة، ربي يعاونك. Yeah. C'est vrai, toujours la cuisine والله تاع تبعي الكوزينة ترقدي فيها والله العظيم ما تخلص. surtout نهار نقول تخمر la vidéo نتوما تشوفوا برك، لو كان تشوفوا الكواليس تهربوا والله غير تهربوا. نتوما تشوفوا غير طبق واجد وكل راهي تاع طبسي مور طبسي دير سنك على قاعة. surtout نهار نقول يا تخمر من الحشاوش نا حاجة يا يما. ربي يعينكم ويقدركم ان شاء الله. الا تفكرتوني دعوا لي ربي يسر امي في قرايتي، راني نجري. ربي نقول لك ربي يحقق لك كامل امنياتك، ربي ينجحك، ربي يفرحك، ربي يخليك. واش نزيد؟ زيدوا نتوما تاني، هيا زيدوا دعوا العاشقة غاليتي ما تبته درك راهي خرجت كراهية والله. أمتي كنت تفرقوني غالبتي، أنا راني نرقد غاليتي، راني نرقد. bonne nuit قدمتي ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا رب في اعلى مراتب، ان شاء الله تفرحي، ان شاء الله تشوفي ثمار تعب تاعك يا عاشقه. ربي ينجحك ان شاء الله، ان شاء الله يا رب. كولا ولكن ان شاء الله على قرايه ما كاش كملتها صافي صافي longtemps. donc ان شاء الله يا ربي ينجحني ويوفقنا تاني انا تاني في القناة تاعي. هذا واش نسعى، هذا هو ال projet تاعي، سورة هذا ال projet. donc ان شاء الله يا ربي يوفقني ونجحني ان شاء الله. فرجتي زتين زتين دعوات الخير العاشقه. عصفورتي كثر من سورة الكوثر. صح القرآن مليح والله غير مليح. لو كنت تشوفوا أسرار سورة الدخان أقسم بالله كي تقراوها وترقدوا ولا تشوفوا العجب. مش على القراية كولا ربي يحقق لك واش راكي متمنية. ايه على بالي عاشقة، انا راني مع القناة ان شاء الله يا ربي ينجح ولادي يخليهم ليا. ونشوفهم في أعلى المراتب وينجحني في القناة هذه الغالية. عاشقة merci beaucoup. سورة البقرة صح، سورة البقرة، القرآن كامل يوك كل كل سورة لها سر، كل سورة في القرآن عندها سر. فرجتي ساعة هذه راني مع سورة البقرة، وإن شاء الله ندخل سورة الكوثر إن شاء الله، إن شاء الله. لا القرآن مليح يا ناس، القرآن يداوي القلوب، ينحي ينحي من stress، ينحي كلش. خير ما تروحي تحكي لواحد، تروحي تشكي لربي ان شاء الله هو اللي يفريها. سوسو مرحبا، السلام عليكم. نسيا ما ينام شو الناس. مساء الخير سوسو. مساء الخير سوسو. مساء الخير سوسو. أزول في الأول. ما كاش كيما كلام ربي، والله راحة نفسية صح. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سوسو. حكمتك يا سوسو، مرحبا. جات القلب، جا السكر. كي راكي كولاتي حلوتي. شوفوا كي نشوف في اليويو كي نحط فيديو كيفاش يعني كي تتاقى يا رد سوسو كولاتي حلوتي كي كندورا كراميلتي لا تاقى يا سوسو. سوسو حلوتي مع الغنجاية يا سوسو مركتها. بقلاوتي كاين حرب. دخلت سوسو لازم تكون الحرب. وين عسولتي؟ خص خص كاتي وراكي يا كاتي غبتي كراميلتي كراميلتي oui الصبر حنونة حاحة واش راكي؟ عشق منا. اي والله بدا العشق ما بيناتكم. زعما ما سوسو كل ما نحط واسمو زيت الزيتون نتفكرك. قولي سنة هذه في خطر سوسو. اول وحده لقيتها تكره زيت الزيتون. اهلا حياة، واش حوالك؟ والوالد لاباس؟ normalement راهي تقول ça va الحمد لله. تقلبتي تفرجتي من بعيد. عسلتي خسارة ما نحضرش، رايحة لجد الكوزينة. حطي التليفون وواصلي. يا خاك عاشقه. سير التليفون هنا ما وسمعي، سمعي الكولا راهي تزقزق. خاطوني زيت الزيتون على كولا. اقسم بالله كي حكمت البارح كي كنت نصور حكمت هذيك هذاك الكسر مي تسمى راه كي نسول هنا سميتها تسوسو بليك تكره زيت الزيتون. قلت اول وحده تكره زيت الزيتون. تموت على زيت الزنبور. انا كلش بزيت الزيتون نطي نكنس باس زيت الزنبور، غير القليان ما نقليش بزيت الزيتون، les سفنج les frites، بصح كلش بزيت الزيتون. لو كنت ناكل زعما ماكله بزيت المايده نمرض. انا ال contraire تاعك سوسو. الحمد لله ما يشوف الشر ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. كره هذه هربه شوية ونرجع. اذا غلقتي نقول لكم ليلة سعيدة للجميع. شكرا حياة على الحضور. استعفوا حياة، ما تقلقيش روحك، ان شاء الله ما يكون غير الخير. نعرضك حاولي نفطر في الطريق ناكل طاكوس، نعرف الدشرة عشاهم بزيت. يا مالا لو كانت تجي عندي كيفاش كلش بزيت الزيتون كلش. اساسا تكشور كندهنك بزيت الزيتون بلا cage d'escalier. نحكم لك ندهنك كامل بزيت الزيتون. مع السلامة، bye bye يا حياة، ان شاء الله ما يكون غير الخير ان شاء الله. حتى البغال بزيت الزيتون، ايه كلش بزيت الزيتون. حنا عندك اسوس الشتوى كاملة تروح على خيا جبد جبد هذه خيا ابري ندهن بزيت الماء. لا زيت الزيتون صحي، زيت الزيتون هاي صحة اسوسو. اي خاطر ما والفتيش كي كنت صغيرة، لو كان كل اللي تولف والله مشطوحه عندي normal parce que متولف دارا. لو كان يكون انا تشتي غرايفين الزيت نصونكو يبان هيك parce que نولف الزيت الزمور. خدودهم حموره وصحان ما يحكمهمش البرد. ما يمرضوش la grippe ستاربوس، خاص يمرضوها ما كيفاش يقولوا وهم السنطره يالا العظم صحيح. اي والله كاينه la base. والله حتشوفي مرت خاله تاع راجلي خدودها حمورين وصحتها كي العود تهزني كي وتعرض بيا. وانا راني في 30 نتمنى الله وانا نحب ايه لو كان تتصب تعرض ال courage. سميت تصب شوية نزيت الزمور ولا فيها الدواء، تسا الدواء غطاس سوسو تعرض ال courage. هي انا زيت الصونكو كتفوحون خاطر زيت الزمور تسرح الزمور تتصب الزمور وتتصب تاكلي الزيتون. إيه صافي مكمديني زيت نصونكو ما نحملهاش. حنايا اللحم نقليوه في زيت الزيتون، البيض البغرير كلش بزيت الزيتون. شتي حتميها شوية والله لازم تاكليها خاطر مفيدة للصحة، فيها مليحة الصحة سوسو. ما تحبيش روحك يا سوسو. انا لو كان تختاري زيت الزيتون شوية ما نكونش مليحة، كلش بزيت الزيتون كلش ما نقدرش. حاحه معيفه بزاف même كبده تاع الدجاج وبزلوف دوار ومصامت. يا يا لما سوسو دي اش طراس دي زيد. سلام bonsoir، مرحبا بك اختي ياسير مينم. شرفتيني بحضورك للحفل هكذا يقولوا. مرحبا بك اختي. ان شاء الله على فيديو خاطر شفيت عليك، ان شاء الله على فيديو اللي هنقالو نكون وصلت ال message. merci beaucoup ma sœur de rien, y a pas de quoi, normal contraire نفرح كي نوصل المعلومة ولا كي ندير حاجة عجبتكم، والله العظيم نفرح بزاف. عندي النفسه تاكل 40 يوم لحم، عندنا النفسه تاكل 40 يوم لحم شوي شوي نفرغو فوقه زيت الزيتون مع البيض. لا ماشي 40 يوم بزاف، تاكل السمانه الاولى normal ومن بعد mais بصح كلش بزيت الزيتون. حنايا زيت الزيتون حاجة كيفاش يقولوا من الضروريات voilà. سوسو ما تاكلي والو. ايه سوسو apparemment ما تاكل والو. Oui, merci pour la recette avec la traduction. OK، شكرا، magnifique recette. صح بس بس donc شوفوا باش تعلموا حتى نتوما القبايليه. donc surtout هذوك الحشاوش نقولهم بالقبايليه ونعاود لهم تمتم بالعربية باش هكذا تتعلموهم، خاطر des fois انايا ننسى ونقول الكلمة بالقبايليه وننسى ما نعاودهاش بالعربيه. donc انايا نحب تفهموني كامل. مقدسه، oui. حنايا ارجوكم الشتوية كاع توالي كولا ذي تشوفوا كولا في الحقل مع الزيتون، خاطرش حنايا الزيتون حاجة من ضروريات عند القبايل. ما تكونش عندك زيت الزيتون تحس حاجة نقصاتك في الدار. voilà، زيت الزيتون حاجة عندنا. البتيات، كيفاش يقولوا البتيات عندنا؟ كيفاش يقولوا ثبتي سوسو صوليد مملوئين بزيت الزيتون. حنايا حاجة ضرورية ان شاء الله. إيه ناكل خطره في يومين، مدمنه على القهوه. اني بزاف سوسو، خاطر لازم تاكلي هي قدشو، sinon كنت في l'anémie غتولي دا تقولي باغي تصاغ les nerfs كيما تقولك حاحا كيما حاحا تتنرفيو بعد يخسروك الخاطرين. non non، لازم تاكلي يا سوسو. كولا انا حابة نشوفك، كنت تشوفيني تهربي. نحكي كي t'imagines راه حسن كي t'imagines الكولا كولا كحلوشه. حاحا انا من هي déjà شفتي من القهوة جيريكا ولا بيتي بتيات. البتيات، حنايا البتيات معمره بزيت الزيتون برامل. voilà، كاين العوام اللي تكون فيهم الزيت، اللي تكون فيهم الزيت الغلة مليحه، اقسم بالله البرامل يتعمروا. سوسو من القهوة عندي هواية et parce que ما تاكليش. lorsque j'aurai un peu de temps، je vais faire mon possible pour faire la à votre façon. ان شاء الله سيها وما تندمش، كيما تقول كولا سيوها وما تندموش، خاطر اقسم بالله كي نمد لكم وصفه نمدها des fois نخدمها ونعاود نقول بالك ما خرجتش مليح، بالك نقصت هنا حاجه، نسيت حاجه. donc ديما نحب نوصل لكم الوصفة كما يلزم، خاطرش كاين مبتدئات، كاين مبتدئات، donc لازم نقدم الوصفة بالتفصيل. voilà، نحسك سمينه بحالي وشابه sûr من يديك من جمالك. سمينه، ماشي سمينه بزاف، خاطرش نقرب الكاميرا والجمال ما على باليش، ما نقولش قبيليه. voilà، كان lorsqu'il faut lorsque faute de frappe sur mon clavier. معليش، oui طبعا يستاهل. صح، خاطر الحشاوش كيما يقولوا رانا نبروفيتيو فيهم، خاطر الموسم تاعهم بدا يروح. donc حنايا surtout la région تاعنا ولا ناس داري يحبوا الحشاوش. donc كنت ما ناكلوش الحشاوش في دارنا، ما عندناش بزاف. كي جيت هنايا تعلمت الاكلات بالحشاوش، تعلمت بزاف وانا حبيت نفيدكم. ان شاء الله كاش نهار نخرج ونوريكم، نوري لكم الحشاوش من الحقل، نوري لكم كامل الفوائد تاعهم. سوسو voilà ديري كلمة نزيد قولي لها. دارك نقراها كيما كتبتيها، راح تقول لكم سوسو. كان ايه OK، غدوة ان شاء الله في السفنج نديرها. قولي لهم اللي ما جربت وصفات كولا ضيع نصف عمره. اي اي اي، وصفات كولا وصفات اقتصادية، وصفات سهلة. نسيي نوصلها لكم بطريقة مرحة وبطريقة سهلة. باينة شابة الله يبارك، normal خمرية وعينيها كبار، هذا ما كان في كولا، وشعرها كحل كيما القبايليات كامل. الكبدة بالدجاج كي نجي لعندك ناكلوهم مع بعض. حاجة باينة شابة normal، والله normal. كاش نهار تشوفوا كولا، كاش نهار نحي القناع. انا ناكلها ونموت عليها، انا ناكل كلش. كل ما يمشي على الارض حلال ناكله. ازل كوكا كولا، ازل اخويا محمد، مرحبا يا سي ماينك يا الكولا، كولا cuisine. صحيت في les commentaires يا خويا محمد، كيما صدحي سي ماينك، صحيت merci beaucoup. مكياوين على خويا خواك يعاونن. قبايلي القبايلي. ها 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 انتي تكميها لي. اي سوسو كل غدوة نشوفك من هيك من سكوانسا سكوانسا يدوايا. شو ناس كنا ما داسو تهكا غديو تهكا زيت الزمان، ندهلك بزيت الزمان. ما نقدرش نضحك اليوم، راني زاهيه. هاد واش مخبالي القدر امك امك نخدميه. OK لازم تعاونوا كولا يا خويا محمد، بارطاجيو شوية الكولا، والله العظيم محتاجه الدعم تاعكم، محتاجه مساعدتكم. كولا راهي تخدم بنيتها، لازم تعاونوا كولا. محمد ولاش الزول سوسو ولا ما راكش لابس نواظرك؟ Il me reste 22 minutes de poste, ma soeur, je suis au travail cette nuit, je termine à 7 heures du matin. ربي يعاونك، شكرا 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 على دعمك، خاطر toujours تفاعلكم. نجيك نهضر بالعربية على بالي ما تفهمش القبيلية. donc شكرا على دعمك، شكرا على les commentaires اللي تخليهم لي. الا ما فهمتيش حاجة قلت لها بالقبيليه وما فهمتيهاش، خلي لي تعليق وانا نجاوبك بكل فرح. وربي يعاونك وربي يخليك ان شاء الله. روتينات الزول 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 امكتير يا سيما يمسات الدواله. ابقى غير نزور غير في الدواله امدينا يا سيما ينم الزول امكتلر الزول كي غير سوسو. والله ما نعرف نبارطاجي. ايوا كتشيني حو كتشيني والله ما شكا شكرا. ويشو السمبارة حاحة الحنونة ولا لا تغلط كولا. الزول السعادة داك الحميس تاعك ما شاء الله، راني صايمة صح. هذاك الحميس 100 دينار اللي راتاه كيما قالت سوسو، راتاه نصف العمر تاعو صح. هذاك الحميس صافي كنا تزنض قروبو وتسبض normal تفغد. اما الحميس ناني غانا شو واقي وتحوج دارا تشقشرو وتحوج دارا تسحرقو، donc وانا غنتسا الشغل عطاس واقي تفاداش كيف. ربي يتقلب هاي خسارة، ربي يتقبل يتقبل على روتينات السعادة. ان شاء الله صيام مقبول ان شاء الله. الزول ادعو السوق الزول ناني نانا حاحة موح واش بيك على سعادة سوسو العمر أنزل سعادة راهم رحبوا بك كامل سعادة. روتين الزول ازول ولد ما روتين دي اش طراز دي زاد. j'aime bien votre chaîne magnifique، merci beaucoup. صحتك تصطاس. شكرا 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 على التعاليق الجميلة اللي تطلع ال moral، ماشي كيما خويا محمد اللي يقول ما نعرفش نبارطاجيها. ليش اقليين bien ضربة بالدولار. اهلا بالجميع، شكرا يا روتينات سعادة الزواج وكلش. حبيب الواد باب البحر. لحقتي الشروط كلها؟ oui لحقت، c'est bon، mais بصح راني نستنى في حاجة باش نقول لكم déclarer المفاجعه. finalement راهي مفاجعه وطولوا، راهم طولوا. موح وحاحه ما راكمش ما راش تشوف فيها، علاه سلمت عليها. اش كنا كيما روتين، شحال روتينات سعادة تصيمي قيمة. non ما شفت والو. كيف حققت ساعات وانا مازالني في الالف؟ اخطر شي روتينات سعادة لو كان عندنا يوسف الحاجة في البداية. انا كي بديت اليويو انا تلاقيت فيك وين؟ تلاقيت فيك في اللايفات، كنتي ديري لايفات اللي تخدم بدا لايفات طاس، خدمة طاس les lives. ليش كتعاوننا في الشروط les lives كيميني تحفظ les lives روتينات سعادة هو ذي سمي ما OK اللي كنت خدم les lives من كينيا اشو يسوين les lives ني خدمة voilà تويض تفاكني كلا بوسان حبس على روسات live ذفير خويا live ذفير خويا donc les lives ني سوينيه voilà. وتبعت نصائح سوسو، نصائح حياة بالحرف، نصائح كاتي اللي ما ننساش خيرهم، وخويا كمال تاني اللي عاوني بزاف. donc لازم هي قد تفرض نصائح بقد قد لندي وقد السنن ياك عندي في كيونا conseil طفيت شي لقفيت ماشي كنطفيت فهما. من نهار توفى الله ربي يرحمه ان شاء الله. donc قلت حتى يلحقني هذاك الشيء اللي راني نستنى فيه باش حبيت نهضر ونقول لكم واش درت كيفاش لحقت. قلت ندير vidéo spéciale على هذاك الشيء فهمتي. لا لا ما شريتش ساعة، تقسم بالله ما شريت حتى ساعة. صح عاونوني، عاونتني حياة، عاونتني سوسو، عاونوني كامل، mais بصح كنت نتبع نصائح تاعهم بالحرف بالحرف، وكنت نحوس نحوس من نحوس ما شريت حتى ساعة والله. لازم خدمة خدمة خدمة. ولاش بلاك محمد بالك حياة وراهي حياة ثفا عندها الشغل. كمال يعاون، انا عاوني كان يهضر بيو عليا بزاف. كي ندخل اللايفات تاعو، ندخل لازم تدخلي لللايفات تاعو كي يحط فيديو تخلي له تعليق، ماشي هو يمدلك وانتيا ما شغل الخيريس وسط التراضع. هو انت يحوج المساعدة، يحوج les commentaires، يحوج les j'aime، يحوج les partages. ماشي غتروح تداوي صغوراسك ميني ويا شاشة تخدم. هو انت يحوج تستجب التعليق، يحوج تخدم commentaire. وكي يدير لك واحد الخير ما لازمش تهربي، تلحقي للمراد تاعك وتهربي، لازم تقعدي حتى الاخير voilà. donc نديني غايا les lives. واستهزاي على ما فغي والله شاني تافونسيا وكيد الحل même كيني hésité غاف les lives hésité mais بصح نهار درت واسمو نهار درت les lives عاونوني بزاف les lives. انا قالب الدراهم انا jamais هدرت معاه donc هدرت في les lives ما قال لي بالدراهم ما قال اقسم بالله. donc ندخل les lives تاعو نخلي له تعليق كي نشوف حتى اليوم كي نشوف la vidéo تاعو ولا ما لوبيهاش نخلي له تعليق نخلي له j'aime خاطرش انا ما ننساش الخير. والله حنا انتي غاليتي غالية عليا بزاف كي تجبد واحد روحو عليك والو تسمى كاش كاين ولاش ويد الهرب ها محمد. donc الحال ذواقيا ذواقيا donc تكتشمرو كل غير ومن بعد نقول لكم والله العظيم انا التجربة تاعي ما نخليهاش عندي. donc نقول لكم كامل كيفاش من بداية حتى وصلت لليوم نقول لكم parce que في بالي حبيت ندير حاجة لازم نديرها قبل من بعد نهدر. راني نستنى في هذيك الحاجة ومازال ما وصلتش قالوا لي تطول شوية. محمد عندي مده وانا نراقب بلي ما راهوش تجي عندك وكان لا عرفت انا زعفت حاجة حبستها افضل صديقه ليا صافي تهدر ذاك وتسوسو لي مده وانا نراقب بلي ما راهوش فهم روتين السعادة. نغ زعما بدينا في الحاجة كشما كولا cuisine فيسبوك هدرت معاه في الواتساب. OK انا والله jamais هدرت معاه jamais donc ما نكذبش على حتى واحد. عطيني فيسبوك تاعك موقع كيف كيف فيسبوك كولا cuisine صاغ page فيسبوك سو ديكس كلش ومن بعد لينا ساعة ماسنجر تما تكشم ماسنجر يدجرا message غاش كيسميم كيف كيف هكا غير يدنكيني تجي لينا اسمي خاص ما تجي اسمي مي فيسبوك تجي إني دنكيني روتين سعادة روتين السعادة باقية parce que ساغ la page فيسبوك ساغ عطاس les abonnés كثر من يوتيوب يساغ دي فيسبوك. بس moi je dois reprendre ma soeur on m'appelle, je dois reprendre mon travail. À la prochaine, Inch'Allah. Bonne soirée à tous. Merci beaucoup ma chérie. صحيت تس وليت نهضر بالقبايلية. شكرا بزاف بزاف ربي يعاونك ان شاء الله. صافي un grand plaisir. شكرا plaisir partagé. شكرا ma chérie. صحيت تس ربي يعاونك ربي يعاونك ان شاء الله ربي يوفقك ربي يحقق لك كل امنياتك ان شاء الله. ما تنسينيش ما تنسينيش برك ادخلي خلي لي تعاليق ان شاء الله خاطر تعاليقك جميلة. احيانا نفشل كرهت نكمل. لا لا ما تفشليش normal كلها خلطها تصفى كولا كل العربية كولا كنت وقيبوز نطبقها خمس تعرفت وهي هضره كنت عرفت. لا لا يا روتين ما تفشليش لا لازمش تفشلي ما تدخليش الفشل لراسك لازم تافونسي والله العظيم يكون تكمية ضمك تفيض يا تزوار ذي parce que oui parce que مدينا يوث الحاجة démarrer bien surtout ملي كنت تخدم les lives كمي دي تساوي كمي شحال درنا صغورو ها ايه طاسي درنا صغورو donc مدينا فتشيارا وغايا les lives شوية ال courage كان خدم دا live chaque 2 jours يوم par jour خموقيا كان الوقت خدمي فيت معليش المهم ديري شغلك. محارب اخ ما يستعرقاك الدنيا اخ سير سرق. اين سوسو رحتي جيتي رحتي تجيبي زيت الزيتون تسد على راسك على زيت الزيتون. محارب سعادة. Moi j'ai perdu beaucoup d'heures. Même الكينيا même الكينيا مي سوسيا كينيا يا داو سكاس رحتي les heures mais خمر الماراطون شغل لكن يقرا غا حال حرا شو دي تسم كان كي قد حال حرا. donc ان شاء الله تعوض مثير كل يوم شوية ال courage خمم في الدنيا لا والله même كي نحمي غير تخمم على live mais هكا obligé obligé les lives وكني اكي السن الغاشية وكني وينو كنسينا راه كيسين ودري شي مرة déjà عندي الشم voilà راني تافونسي ديما ما يبغي يحبس les lives. كاين والو حتى انتي حتى انت ما تعرفش مع الصداقة روتين صح تبعد. اما انايا قد تخدم ماشي راح تمكن les heures من بعد تقيمو تديكوراجي بخاطري راح تم les heures يا سير كي دا récupérer voilà شوية الخدمة. نعم ايه حاحه contraire راجل ولا ما محمد راجل يخدم les lives محمد خويا محمد قبايلي يدير les lives انتو هذا كوباي هل يرسل يشوفونا مرة pourquoi t'as dit ça خاطر jamais سييه les lives اخويا محمد هنا حاحه نعشي في بناتي بصحتهم خلصت bisous صغر كولا. OK سوسو ديري live في البيت. ايه routine normalement ça plus de chances في l'état. اه اه voilà يا خاطر كاينه موالفه تنزيها اخويا محمد كشما على live الناس كولا تتويا الخير عندي في فوت السنة تظلم. اي اي حابة نعرف دارك. OK ان شاء الله سعادة. حتى انا والله ما نحب les lives ما نحبش بزاف les lives خاطر des fois ما نلقى تفاعل شاديني des fois surtout ما يويش les commentaires تفضل كان كاين un sujet زعما شاديني mais quand même اتويفض avec le temps كم يعجب الحال غالي. هاكم باي. abonné. سوسة هذه نتسخ. كسرة قاع كسرت قاع بني دوالة شكون؟ كاوباي. J'adore cette photo. صح لازم خاطر déjà ما تصارش داك portable اقدم surtout ما تسنا ذمي كيوار شويه ال live اش دي تاتيري ما تسنا ذمي كنا تخمض ال live en direct تسبايو دينا تصاد تصلي mais كي شويه جرات سا portable على photo c'est gênant شويه شغل ونا كي دي تواين يتيا à l'aise. Donc ما يدير الخيانه على البحر كيما قال خويا محمد يجي ال live شباب يتسد ال live ني وقلنا له كذا كي تنزيهن قلت يعني ما صاد لا فواي هند على داتيري ça dépend كل يوم شي هدي تاتيري voilà. Je mange la salade بصحتك يا الارنوبه. ها ها ايا تعشي يا عمري. واش طيبتي يا سوسو؟ اش كتسبلا سوسو؟ live في البحر شباب تاني صح في البحر خير. La meilleure place البحر. كي تدري في حسن واعن كولا ولا مواعن ما يخلصوش حكايه l'histoire. سقي بزيت الزيتون حبيتيها وقيله ما طاقتش. انا ما نحبش سوسو اسمي ما روتين حمي غير روتين سعاده حمي غير طفى تليفون دي voilà هاد تروحو هاد تفيلمي هذا كوفري غادي نروحو طفى التليفون هذا هضره وحمي غير حمية هكا نداريا وحدي هكذا la famille نو بالك mais نروح تفيلمي غادي نلحو ce portable non تي غير à l'aise خطا بالك تسدو ضياف سي هوية des fois دغيا سوا المشاكل voilà. مازالنا شكون ياكل الرجل؟ انا تصدق موش خويا محمد يهضر من قلبو. مازلت هنا مازلنا يا حيوتة مرحبا بك مرة ثانية. الزولة حياة البحر كيف كيف الغاشي voilà ديال l'attente تقيمو ديال l'attente تفيلم تخمض ال live سوسو كتري يحمر خدودو يعرض كتاب. Les magasins c'est mieux oui ندويش الغاشي غير routine les magasins راني غاد صح غاد تنافس كلشي دي فونداج ديالي تو تفكر لي كا les idées الغاشي c'est bien. محمد ça va ça va غاليتي حاحة طويل عريض تعرفي الوهرانية تعرف تحية طول العرض باش نقرا لكم. ربي يتقبل سوى الفلان الشيخ غاليتي. ولات حياة من الصباح تسقسي عليها. هاي جات حياة حيوتة جات حيوتتي كي شغل نعرفكم كامل كي شغل غيميز la famille كي شغل سوا يعاونوك سيسمعوك كي شغل راكو عايشين معايا تاكلوا معانا. حياة فحلة تاعنا merci. Bon كاين كيف كيف شو شو la photo ريغ ذاكي يو ريغ دي فيسبوك يا خي ما تبغي نوضح لا تبغي الدعم ديالنا وجهك. تعشيتو كولا؟ oui، كاين اللي تعشى وكاين اللي مازال مازال معلومة، مازلتي مع تقربي والله مازال تقرب عليه هيك فويا. لا تضحكي يا سعادة تقوليها وتعاودي. portable déchargé يا خو، درك نخليكم déchargé ال portable تاع كولا. شكون يشري لي portable؟ dégoûté كو portable يجينا. سعد une la vaisselle كولا. حبسة درك نحبس يا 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 روتين. سعادة ليندا. يا ليندا، كل ما نقول نحبس تجي ليندا. واش بك يا ليندا؟ مرحبا يسلم يا سي مينف الزول. اقسم بالله لحقت ساعة ال portable déchargé قلت نحبس ولحقت ليندا كالعادة الآخر. ما نقدرش نضحك يقع والو. اليوم روتين كولا تكرهك في المواعن. كل ما تدخلوا تلقاو لي نغسل في المواعن. والو اليوم. عرض وفق اختي كولا. صحيت اخويا محمد، شكرا، بالتوفيق لك ايضا، ربي يوفقك. ما تخلينيش بالتعاليق، ربي يخليك. يجي جالس les commentaires، نحوج les commentaires، نحوج les j'aime. ايوا كان كولا تطلع على العالميه كيما تقول سوسو وحياة. راه خاص كاتي عنده لي كاتي. اي اي اي. ليلة سعيدة للجميع، السلام عليكم. شكرا يا حياة، شكرا، ربي يخليك. الزولة ولد ميليندا. سميم غاليتي، ملاقات الخير حبيبتي، شكرا. ليلة سعيدة غاليتي. كولا والعالمية إن شاء الله، إن شاء الله يا ربي نديكم كامل. ما نخليكمش. اللي كتوصل كولا للعالمية أقسم بالله ما ننساكم، كل يوم نتفكركم، كل يوم نهضر عليكم حتى تكرهوني. للعالمية ما شكيتش، نبقى في الجزائر بركة. ما وسيا كولا. تصبحي بخير حياة، امين يا ربي. الفحولة خليتها لما عليها واش هو ياكي افهم غالا حياة. انت من اهل الخير سوسو، ميرسي، شكرا. نقول لكم شكرا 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 شكرا، نحبكم بزاف. حمية كنا طاس او نديني صحيت طاس طاس في les commentaires نون صحيت والله خطر ما رفعتنا commentaire تنصور واحد اللي فرحه. donc نديني les commentaires نون شكيتنا وكونويا. ان شاء الله ديما تتيمي ليا ما تفهميش خيرك والله. داير خليت merci beaucoup à toi كولا. donc ندير صحيت طاس. ان شاء الله وين يسال الحاجه تتحقق في بالو تتحقق، وين يبغى الحاجه غاتياوا، وين يخدم الشرا غاثياف، وين يبغى الخير اثياف، وين يبغى الشر اثيا وين غيمانيس. نجيكم دي لهنا، نجيكم دي ثلويت، نجيكم دي لامان. باي باي.